النهاردة هنتكلم عن 10 قواعد ذهبية للمال. قواعد بسيطة لكن لو طبقتها بجد ممكن تغير مسارك المالي بالكامل خلال سنين قليلة. بعض القواعد دي هتحس انها بديهية لكن هتتفاجئ قد ايه ناس كتير بتتجاهلها، وقواعد تانية ممكن تهز مفاهيم قديمة كنت فاكرها صح. وفي نهاية الفيديو ده هتكون معاك خريطة واضحة تمشي عليها بدل ما تمشي عشوائي وسط نصايح متضاربة. أنا شريف ودي قناة شريف يستثمر، القناة اللي بنتكلم فيها بصراحة عن الفلوس وعن الاستثمار وعن القرارات الذكية اللي تفرق بين شخص عايش بيجري ورا المرتب وشخص بيبني حرية مالية حقيقية خطوة بخطوة. وخلينا نبدأ بأول قاعدة وهي لا تنفق أكتر مما تكسب. خلينا نبدأ بأبسط قاعدة في عالم المال وأهم قاعدة في نفس الوقت، وهي لا تنفق أكتر مما تكسب. ممكن تحس ان الجملة دي بديهية جدا، لكن الحقيقة ان اغلب الناس مش بتكسر القاعدة دي، لا ده هم عايشين عكسها تماما. الفكرة مش انك مفلس، الفكرة انك كل شهر بتصرف اكتر من دخلك حتى لو الفرق بسيط. يعني لو دخلك 15,000 جنيه في الشهر ومصاريفك 15,500، انت كده بتتحرك لورا كل شهر. يمكن تقول 500 جنيه بس مش فرق كبير، بس الفرق ده بيتراكم. 500 في الشهر يعني 6,000 جنيه في السنة، ولو على كارت ائتمان هتدخل في دايرة فوائد والرقم هيكبر لوحده. المشكلة ان المجتمع حوالينا بيشجعنا نصرف، اعلانات وتقسيط وعروض، اشتري دلوقتي وادفع بعدين. الفكرة انك دايما تحس انك تقدر تعيش مستوى اعلى من دخلك الحقيقي، لكن الحقيقة المؤلمة ان اي مستوى معيشي اعلى من دخلك هو مستوى مستعار ومش حقيقي. والالتزام بالقاعدة دي معناه انك تعيش اقل من امكانياتك الحالية حتى لو حواليك ناس بتصرف اكتر. اول خطوة عملية تبدأ بيها النهاردة، اكتب دخلك الشهري واكتب كل مصاريفك. لو لقيت انك بتصرف اكتر من اللي بتكسبه يبقى لازم توقف النزيف ده فورا. ومش مطلوب تحرم نفسك من كل حاجة، لكن لازم يبقى فيه وعي وحدود واضحة. دي القاعدة اللي كل القواعد اللي جاية هتتبني عليها. لو كسرتها كل حاجة هتقع، ولو التزمت بيها يبقى فتحت باب الحرية المالية لأول مرة. ودلوقتي نتكلم عن القاعدة التانية، وهي ادفع لنفسك أولا، بمعنى الادخار قبل المصاريف. أغلب الناس بتتعامل مع الادخار بطريقة مقلوبة تماما. المرتب ينزل ندفع الإيجار والفواتير ونشتري احتياجات البيت، نخرج شوية نشتري حاجة ضرورية، وفي آخر الشهر لو فاض حاجة نبقى نحوش. والمفاجأة نادرا جدا بيفضل حاجة. ليه؟ لأن المصاريف بتتمدد على قد الدخل. كل ما الدخل يزيد المصاريف بتزيد معاه من غير ما تحس. وهنا بتيجي القاعدة الذهبية، قبل ما تدفع لأي حد ادفع لنفسك الأول. يعني أول ما المرتب ينزل جزء منه يتحول فورا للادخار أو استثمار، مش بعد المصاريف، لا لازم يكون قبلها. الادخار فاتورة أساسية زي الإيجار والكهرباء، ويمكن تكون أهم منهم كمان. النسبة اللي بنصح بيها كبداية 10% على الأقل من دخلك، ولو تقدر تزودها مع الوقت يبقى أفضل. الناس اللي بتنجح ماليا مش أغنى منك بالضرورة، لكنهم بيعتبروا الادخار أولوية غير قابلة للنقاش. ودلوقتي القاعدة الثالثة، وهي ابني صندوق طوارئ يحميك من مفاجآت الحياة. عربية ممكن تتعطل فجأة، جهاز في البيت ممكن يبوظ، أو مشكلة صحية تظهر من غير مقدمات، أو حتى لا قدر الله توقف مفاجئ في الشغل أو نقص في الدخل. السؤال هنا مش هل المفاجآت هتحصل، السؤال هو هتتصرف ازاي لما تحصل. لو ما عندكش صندوق طوارئ غالبا هتلجأ للدين أو كارت ائتمان، أو هتقسط تقسيط جديد، وساعتها بدل ما المشكلة تخلص بتبدأ مشكلة أكبر، فوايد وضغط نفسي واستنزاف مالي. صندوق الطوارئ هنا هو شبكة الأمان بتاعتك، هو اللي يخليك تواجه الأزمة بهدوء مش بخوف. طيب حجمه قد إيه؟ القاعدة العامة من 3 ل6 شهور من مصاريفك الأساسية. وحط الفلوس دي في حساب سهل السحب، لكن مش قدام عينك كل يوم، ومهم جدا ما تلمسهاش إلا في طوارئ حقيقية. والقاعدة الرابعة معانا النهاردة، وهي الادخار وحده ما بيعملش ثروة، الاستثمار هو الطريق. في ناس كتير فاكرة ان مجرد انها بتحوش يبقى كده خلاص ماشية في طريق الثراء، يحطوا الفلوس في حساب توفير ويحسوا انهم بيعملوا الصح. لكن خليني اقولك الحقيقة بوضوح، الادخار بيحميك لكن الاستثمار هو اللي بيغنيك. الادخار مهم جدا لصندوق الطوارئ والاهداف القريبة، لكن لو هدفك حرية مالية حقيقية يبقى لازم فلوسك تشتغل. ليه؟ لان في حاجة اسمها التضخم، يعني قيمة الفلوس بتقل مع الوقت،
والأسعار بتزيد، والجنيه اللي كان بيجيب حاجة من 5 سنين دلوقتي بيجيب أقل. لو فلوسك نايمة في حساب العائد بتاعه ضعيف، انت عمليا بتخسر جزء من قوتها الشرائية كل سنة. يعني ممكن تحس ان رصيدك بيزيد لكن قيمته الحقيقية بتقل. الفرق بين الادخار والاستثمار بسيط. الادخار هو امان قصير المدى، انما الاستثمار هو نمو طويل المدى. الاستثمار ده بيخليك تستفيد من قوة اسمها العائد المركب، بمعنى ان فلوسك تكسب وبعدين الارباح نفسها تبدأ تكسب. تخيل انك بتستثمر مبلغ ثابت كل شهر. في البداية النمو بيكون بسيط، لكن بعد سنين تبدأ تشوف ارقام بتكبر بشكل اسرع واسرع. الوقت هنا اهم من المبلغ. شخص بدأ يستثمر بدري بمبلغ متوسط ممكن يتفوق على شخص بدأ متأخر بمبلغ اكبر. ليه؟ لان العائد المركب محتاج وقت يشتغل. وهنتكلم دلوقتي عن القاعدة الخامسة، وهي انه مش كل دين بيكون سيء. افهم الفرق بين الدين الجيد والسيء. اول ما تسمع كلمة دين غالبا بيجي في بالك تحذير، ضغط وفوائد وأزمة. وفي الحقيقة في نوع من الديون فعلا بيهدم حياتك المالية، لكن في نفس الوقت في نوع تاني ممكن يكون أداة لبناء ثروة بس تستخدمه صح. المشكلة مش في الدين نفسه، المشكلة في نوعه وهدفه. خلينا نبدأ بالدين السيء. الدين السيء هو أي مبلغ بتستلفه علشان تشتري حاجة قيمتها بتقل مع الوقت، أو حاجة استهلاكية مش هتدخلك دخل، زي كارت ائتمان علشان سفر، تقسيط موبايل احدث نسخة وانت مش محتاجه، عربية فوق امكانياتك بس علشان المظهر، اساس او كماليات بالتقسيط علشان تحس انك عايش مرتاح. على الجانب التاني بقى في حاجة اسمها الدين الجيد، والدين الجيد ده هو اللي بنستخدمه علشان تشتري اصل يزيد في القيمة او يجيب لك دخل يغطي تكلفته ويزود عليك، زي قرض لبدء مشروع مدروس، أو قرض لشراء أصل بيحقق عائد، أو تعليم حقيقي بيزود قدرتك على المكسب، مش أي شهادة كده وخلاص. وافتكر دايما إن الدين أداة، والأدوات ممكن تبني وممكن تدمر. والقاعدة السادسة معانا النهاردة وهي تحمل مخاطر محسوبة مش عشوائية. في عالم المال في كلمتين ناس كتير بتخاف منهم، وهما مخاطرة واستثمار. وفي نفس الوقت في ناس تانية بتجري ورا أي فرصة قدامها من غير تفكير، بحجة إن اللي ما بيخاطرش ما بيكسبش. الحقيقة إن الاتنين غلط. الثراء مش بيجي من تجنب المخاطرة تماما، ولا بيجي من القفز في المجهول بعين مغمضة. خليني اقول لك حاجة ممكن تصدمك، احيانا اللعب الامن جدا هو اخطر قرار. لما تسيب فلوسك كلها في حساب العائد بتاعه ضعيف وقيمة الفلوس بتقل بسبب التضخم، انت كده بتخسر بهدوء كل سنة. ممكن تحس انك مأمن نفسك، لكن في الحقيقة انت بترجع لورا. بناء الثروة محتاج تقبل قدر معين من المخاطرة. خليك شجاع بس خليك واعي، لأن المخاطرة لما تبقى محسوبة بتبنيك، ولما تبقى عشوائية بتهد كل اللي بنيته. ودلوقتي القاعدة السابعة، وهي ضع أهدافا مالية واضحة ومحددة بالأرقام وبالتاريخ. ناس كتير لما تسألهم أنت هدفك المالي إيه؟ يردوا بكلام عام جدا: عايز ابقى غني، عايز اعيش مرتاح، مش عايز اقلق من الفلوس. دي مش اهداف، دي امنيات، والامنيات عمرها ما بنت ثروة. الفرق بين شخص بيتحسن ماليا وشخص واقف مكانه ان الاول عنده هدف واضح والتاني عنده رغبة بس. الهدف الحقيقي لازم يكون محدد وقابل للقياس وله تاريخ نهائي. بدل ما تقول عايز احوش مبلغ كويس، قول عايز اجمع 100,000 جنيه في حساب الاستثمار قبل 31 ديسمبر 2026. شايف الفرق؟ لما الهدف يبقى رقم زائد تاريخ، عقلك بيبدأ يشتغل بطريقة مختلفة. تبدأ تسأل: طيب محتاج احوش قد ايه كل شهر؟ هل دخلي الحالي هيكفي؟ هل محتاج ازود دخلي؟ طيب انا لازم اقلل مصاريفي. الوضوح بيخلق خطة، والخطة بتخلق حركة. من غير هدف واضح هتفضل تمشي في دوامة، شهر يعدي وسنة تعدي وتقول لسه بدري. الأهداف كمان بتخليك تقيس تقدمك. كل شهر بتبقى شايف أنا قربت ولا لسه بعيد. لو بعيد أعدل، ولو قريب أكمل. من غير القياس ده بيكون مفيش تحسن. ودلوقتي هنتكلم عن القاعدة الثامنة، وهي اجعل أموالك تعمل تلقائيا، وهي الأتمتة المالية. خليني أقول لك حقيقة يمكن تضايقك شوية: قوة الإرادة لوحدها مش كفاية تخليك تبني ثروة. ممكن تبقى متحمس أول شهر، تقرر إنك هتوفر وهتستثمر
وتلتزم بالخطة، لكن بعد شهرين الحماس يقل، ظروف تظهر، مغريات تعدي قدامك، وده طبيعي، احنا بشر. علشان كده الأذكياء ماليا ما بيعتمدوش على الحماس، دول بيعتمدوا على النظام. الأتمتة معناها إن الفلوس تتحرك لوحدها من غير ما تحتاج تقرر كل شهر. أول ما المرتب ينزل جزء منه يتحول تلقائيا لحساب الادخار، وجزء يروح للاستثمار، وجزء للفواتير اللي بتدفع اوتوماتيك من غير ما تقعد تفكر أحول ولا استنى شوية، أصرف وبعدين أوفر. لما القرار يتشال من ايدك النتيجة بتبقى ثابتة. ودلوقتي مع القاعدة التاسعة، وهي انك تعمل تتبع لاموالك بدقة وتعرف كل جنيه بيروح فين. في سؤال بسيط جدا لكن قليل جدا اللي يعرف يجاوبه بدقة شديدة: فلوسك بتروح فين كل شهر؟ اغلب الناس يعرفوا دخلهم تقريبا ويعرفوا الايجار او القسط، لكن التفاصيل اللي في النص دايما بتبقى ضباب. مصاريف صغيرة هنا، طلبات اكل هناك، اشتراكات شهرية منسية، قهوة يومية، مواصلات، مشتريات مش مهمة قوي. وفي الاخر تقول مش فاهم الفلوس بتخلص ازاي. الحقيقة القاسية هنا انت لا تستطيع ادارة ما لا تقيسه. اي شركة ناجحة في العالم بتتابع دخلها ومصاريفها يوميا بالجنيه، بتعرف كل رقم داخل وكل رقم خارج. لكن لما الموضوع يجي على حياتنا الشخصية بنمشيها بالعشوائية. تتبع الفلوس مش معناه انك تبقى بخيل، ولا معناه انك تعيش في ضغط، معناه انك تبقى واعي. لما تبدأ تسجل كل جنيه بيخرج منك لمدة شهر واحد بس، هتتفاجئ. ممكن تكتشف انك بتصرف رقم كبير على الاكل الجاهز، او ان الاشتراكات الشهرية بقت رقم محترم، او ان مصاريف صغيرة متكررة هي اللي بتسحب اغلب السيولة. الموضوع مش جلد ذات، الموضوع كشف للحقيقة. لان اول خطوة لاي اصلاح هي الاعتراف بالمشكلة. ودلوقتي مع القاعدة العاشرة، وهي لازم يكون عندك فكر على المدى الطويل. لو في قاعدة واحدة بتلخص كل اللي فات فهي دي: الثروة ما بتتبنيش في سنة، ولا في صفقة واحدة، ولا في ضربة حظ. الثروة بتتبني بالوقت. أغلب الناس عايزة نتيجة سريعة، يستثمر النهاردة ويكسب بكرة، يبدأ مشروع يحقق ملايين في شهور. مفيش الكلام ده. ولما النتيجة ما تجيش بسرعة يحبط ويغير الخطة أو ينسحب. لكن الحقيقة أن بناء الثروة شبه الجري في ماراثون، مش سباق 100 متر. في الماراثون اللي بيبدأ يجري بأقصى سرعة من أول دقيقة غالبا بيقع قبل ما يوصل للنهاية، واللي بيجري بثبات حتى لو بطيء هو اللي بيكمل. فكر في كل قرار مالي بتاخده كأنه استثمار في نسختك بعد 10 سنين. الصبر في المال قوة. العائد المركب محتاج وقت، الاستثمارات محتاجة وقت، العقارات بتزيد قيمتها مع الوقت، المشاريع بتنضج وبتكبر مع الوقت. حتى العادات المالية نفسها بتحتاج وقت علشان تبقى جزء من شخصيتك. اختار قاعدة واحدة بس تبدأ بيها النهاردة، وممكن تبدأ انك تكتب مصاريفك او تحول اول 10% لنفسك قبل اي مصاريف، او انك تبدأ تفتح حساب لصندوق الطوارئ. المهم انك تبدأ، لكن كل يوم بتأجل فيه القرار الصح هو يوم العائد المركب ما اشتغلش فيه لصالحك، وهو يوم فلوسك ما اتحركتش في الاتجاه الصح. مستقبلك المالي يا صديقي مش بيتحدد السنة الجاية، ولا بعد ما تاخد ترقية، ولا بعد ما الدنيا تتحسن. هو هيتحدد دلوقتي بالطريقة اللي هتصرف بيها أول مرتب بعد الفيديو ده، وبالقرار اللي هتاخده بخصوص الدين اللي عليك، وبالهدف اللي هتكتبه وتلتزم بيه. بعد 10 سنين يا إما هتبص لنفسك وتقول الحمد لله إني بدأت بدري، يا إما هتقول يا ريتني ما كنت استنيت. الاختيار مش صعب بس محتاج شجاعة. وأنا شريف، ودي قناة شريف يستثمر. ولو حابب تبني ثروة حقيقية بخطوات واضحة وبسيطة، اعمل اشتراك في القناة وفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد، واكتب لي في التعليقات ايه هي أول خطوة وقاعدة هتبدأ بيها من القواعد دي. ابدأ النهاردة مش بكرة، لأن مستقبلك المالي بيتكتب بالقرارات اللي بتاخدها دلوقتي.